عليكم خاوتي ومرحبا متتبعين صفحة محلات ابو الزويل الاثاث، ربي يبارك، او للصالونات او اي حاجة خاوتي متعلقه بالاثاث، راكم على بالكم. هذا كامل promotion خاوتي جبتها لكم اليوم تاع table basse، ربي يبارك، اللي مشات بقوة ما شاء الله. table basse بولادنا خاوتي عاود دخلتنا 1350 الف كيما عودناكم وعدناكم، وهي كبيرة خاوتي، الجاج تاعها في ال d'origine bois rouge fini. هذه كاميرا مسقساونا عليها خويا الهواري وقالوا لنا درنا فيديو كي تدخل، إيه انا درنا لكم فيديو، هي دخلت ثاني بقوة quantité. porte-manteau دور لي ال porte-manteau يا الهواري، porte-manteau ربي يبارك، انا داير له 280 الف. هذا راه les clients غني كاع ابو صوالي وغير جيل ليكم خاوتي، والله غير ليكم prix هذا ما داروش جملة خويا الهواري. روحنا اليوم الطابله ربي يبارك ما شاء الله، دايرة ضجه خاوتي بال doré والله بال noir والله بال gris، l'anti-tache اللي تبغيه انت والصالون تاعك خويا جيبولي. شحال ال prix؟ 39 oui، كانت 4.5 راهي في 8,900 خويا ابو الزوال يتكلم والاثاث يتألم، لا يتألم. l'anti-tache نخدمو لك حسب الطلب تاعك، la couleur حسب الطلب تاعك، plafond حسب الطلب تاعك، وزيد الحاجة الواعره خويا الاولي ال promotion فيها وحسب الطلب تاعك. ماشي راني liquider، راني نخدم لكم ونوفر لكم ليلا ونهارا. زيد يا رواح للطابله ربي يبارك، salle à manger اللي درناها ال promotion راهي قدام الوالي 5,200,000، 5,200,000. عمر دارك واحكي لجارك، بقاو منها 4 حبات 5,200,000. هذه خويا الوالي ما شاء الله الدجاج بيزو خدمة ربي يبارك في ال bois rouge fini، la couleur تاعها ثاني في ال clair، كاين اللي يبغيوها خاوتي. ولي لي الطابله هذه، الطابله هذه درناها 8.5. كاينه حاجة نقولها لكم من هذا المنبر، اي واحد خاوتي تاجر راه يدخل la page تاعي ولا للصفحه تاعنا، راهي مش تاعي، راهي تاع كامل متتبعين صفحة محلات ابو الزوي الاثاث. تدخل خويا تتابع بالقدر، ولكن باش لا خويا شوف من هذا المنبر خاوتي normalement راكم فهمتوه. اي واحد خاوتي نلقاه في ال commentaire ندخل نلقاه تاجر، الله ينعل بليس خاوتي، انا خدامه ولا شيخ قال لك درنا اللي علينا وخرجنا كي والدينا وما مديناش خويا الوالدينا، ورانا نصنعوا ورانا نخدموا الحمد لله، رانا نوفر لكم غير كامل السلع وكامل التخفيضات. طابله اللي خاوتي 8 جوان سوق لها من تحت 8.5، نعم قلتها 8.5، اللي ما عجبوش خويا الحال الهواري يجي يشري عليا جملة ب 8.5. détail 8.5 جملة 8.5، ما تسالنيش خويا العزيز. هذه بقات لنا حبه خاوتي، رانا درنا لها promotion خاوتي، راهي باذن الله تعالى تبدا غدا بعد صلاة الجمعة الخميس الجاي باذن الله تعالى. بربي ان شاء الله ال prix تاع هذه راهي 2,600,000 الحبة الاخيرة. روح لي للسرير 1.60 الواعر اللي جملة ما دارهاش اليوم، نحضر ال prix على بالي غدوه يروح جملة هذا بعد صلاة الجمعة. ال prix 1.60 فيه في ال marron فيه في ال bleu، ال capitonné كاين في الباج وكاين في ال gris وكاين في ال marron ربي يبارك. ب les motifs خاوتي 1500، 1.60 على 1.90، متر و60 بالعربية على متر و90 ب 1500. سمعتني promotion واعرة خويا الوالد. ثاني الاثر خاوتي كملت عاودت دخلتنا ما شاء الله ب 8.5، تليفون 5400 خويا الوالد، 5,400 الحبة الاخرى خاوتي. والله غير كانت عندي حبه في stock في الحانوت بعتها باش لقيت حبه اخرى واحدة اخرى ما بغيتش نزيد ال prix 5200 باطل يا مواطن. روح لي لل huit خويا الهواري 6.5، هذه باينة وراهي. ال bleu خاوتي 5.5 اللي كانت ب 5800، 5.5 الامير 5.5 ما ننساوهاش ثاني ان شاء الله. فيها شوف فيها ال noir وال marron وفيها ال bleu. ونروح لي اليوم الفيديو activé لي خويا الهواري زيد وري لي الطابله اللي قلت لهم ال promotion اللي فيها l'anti-tache، تخيل حسب اللون تاعك. شوف لي الفلورا، الفلورا صبحت في ال salle à manger اللي معروفة في الصالونات خاوتي، وخدمتنا بها صالونات ربي يبارك الفلورا هذه، وجميع المتتبعين على بالهم باللي الفلورا خدمة ما شاء الله وباهيه خاوتي وضاويه. اليوم راهي صبحت في ال salle à manger. اروح لي من خويا الهواري اللي مسائل خفيفة فيها الباش فيها ال marron، وزيد لي حسب طلب الزبون. هذه باينة. وطلع لي فوق ال chambre اللي قلنا لهم نجيب لكم les modèles. سامحونا خاوتي مع المرض كنا مرضى شوية درنا بالشفاء خاوتي، هذا مكان انا زدنا جبنا لكم chambre ربي يبارك. روح لي ال chambre هذه ربي يبارك ما شاء الله. هذه يعني هضرنا على هذيك وراهي تمشي لنا ما شاء الله وما بقاتش منها بزاف خاوتي، جبنا 10 10 ما بقاش منها بزاف ثاني ما شاء الله. راهم دايرين commande عليها خويا الهواري، فيها في ال marron وفيها في الباش. اروح لي لهذه خويا الهواري. هذه حبه مازال ما وصيناهاش، حبه ربي يبارك خاوتي. bois rouge fini فيها مترتين و40، pied gazelle على مترتين و20، quatre étagères، خدمة ما شاء الله. bois rouge fini، الدجاج خاوتي d'origine fumé كاملي مع l'alicot خاوتي، الصنع تاع l'alicot هذا، l'alicot سناه داير حاله. وري لي سرير خويا الهواري، وروح لي لل table de nuit ما شاء الله، روح لي لل table de nuit، ربي يبارك. بسم الله بسم الله ولا حول ولا.